السلام عليكم. السلام. بلا زحمه، منين اروح الباب الشرجي؟ حبيبي، تركب منها ساحة عدن ومن ساحة عدن كاين باب الشرق. يعني اكو سيارات من هناك؟ إي طبعا موجودة. ايه، من هنا يعني اكو سيارات؟ ما تحترم انت. شنو ما محترم؟ شنو الذب؟ مو قصدي والله، مو قصدي والله، مو قصدي والله، مو قصدي والله. حبيبي، منها تركب ساحة عدن ومن ساحة عدن كاين باب الشرق. يعني قصدي من هناك اكو سيارات؟ اي موجود، انت ما تحترم. شبيك؟ مو قصدي والله، شبيك؟ مو قصدي، شبيك؟ شو الذب؟ نزل ايدك، نزل ايدك بابا. انت بنفسك بابا، يلا تقلب. اتقلب شنو؟ انا يلا. بنية حتى اتقلب عليك؟ يلا. يلا يلا يلا. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صح احوالكم، اموركم، حياتكم، دنيتكم؟ اهلا وسهلا بكم بحلقة جديدة من قناة يوميات واحد عراقي. اليوم عندنا حلقة ابو البلاوي، بما انه انتم مشتاقين للمقالب وللسوالف والمشاكل اللي نسويها ويا العالم، فاليوم محضر لكم مقلب، هو اكثر من مقلب، يعني مو مقلب واحد، يعني اكثر من فكره. المهم تعالوا نشوف الفيديو واستمتعوا، بس ما انصحكم تجربون اللي سويته لان لشوي ردت انكتل. Drop it. Yeah. سواق حبيبي، سلام. شلون صح؟ شلون حبيبي؟ اقول لك من اطلع الباب الشرجي؟ تركب ساحة عدن. اي. شلون سرمت؟ شلون؟ هلا حبيبي، شلونك؟ شلونك؟ شو شلون أخبارك؟ صحتك؟ شلونك؟ الله يخليك. شو أخبارك؟ أمورك؟ منو شلونك؟ الولد هذا؟ هيك ما اعرفه، شفته يعني سالته على الطريق وقال لي هنا. يعني بربك تسال هاي الاشكال على الطريق؟ ما اعرف، انا شفته هيك على الطريق. شنو هذا تسأله؟ شنو هذا وجه شرشوبه؟ شنو هذا وجه شرشوبه؟ سالته. انت شنو؟ شفته مش الطريق. يلا حبيبي، يلا من أنت شنو؟ يلا من يلا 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 بابا، يلا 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 يلا. شنو هذا تسأله؟ شنو هذا؟ شفته. شنو شفته هذا واقف. شكل هالتسأله؟ هذا الشكل هذا وجه شرشوبه. ما ادري، ما ادري. روح من هنا، يلا من هنا، يلا يلا، لا اضربك. يلا يلا يلا. السلام عليكم. يا حبيبي. بلا زحمه، منين اروح باب الشرجي؟ صعد منه. ايه. ساعة عدن. ايه. باب الشرق. اوكي، يعني من اكو سيارات لو شنو؟ ياكو سيارات، ايش ماكو سيارات لعد؟ ايه، قصدي يعني القى لو ما القى؟ تلقى، ليش ما تلقى؟ القى يعني، متاكد؟ مو متأكد. اوكي. هذا كم مرة صار؟ شنو؟ الحرب. ما الثالثة ما الرابعة. ايه، شنو يسأل؟ الخامسة شو اسوي لك؟ ها؟ خامسة تدري شو اسوي لك؟ شو تسوي؟ السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شلونك اخوي؟ حبيبي، أهلا وسهلا. ايه عيني، بس بلا زحمه، مستعجل، يريدك شوف لي ذن ايش قد صار، بلا زحمه. لا راح ما تدلل. اي، رحم الله والديك. والديك. 2004. 2004، ماشي ماشي، سهلة سهلة، ثواني. شنو هاي العلاقة بلا زحمة عليك؟ تعطيك منها فلوس؟ هاي ربع، هاي 500، هاي 750. Really, nigga? هاي 1000. اوكي، هاي كلهن مصاص تطلع فوق ال 2000 دينار. يا مصاص حبيبي، أنا أريد فلوسي، فلوس هاي وينها؟ هاي مصاص اخذ المكان. شو أسوي لك بالمصاص؟ خليه إلك، أريد فلوسي، هاي فلوسي 2004 أريدهن. بس اسالك سؤال، انا من مرات من اجي اشتري منك ويبقى ربع دينار عليك، مو تقول لي اخذ بمكانه عليك؟ إي بس هسه هاي فلوسها واحد عنها يا حبيبي. حبيبي، تاخذ المصاص وبيعه، شنو راح يصير يعني؟ ما افتهم. Really, nigga? زين عين، اخذ المصاص. إيه؟ خلي هاي، روح جيب لي 2004. عمي، انا رايد هاي، رايدها، اخذ المصاص خليه لك عمي، شنو السالفة؟ هاي مصاص مالتك وفي مال لا لا مرتين. مصاص تجيبه. شو اجيبه؟ ايش بيك عمي انت؟ روح. وين اروح عمي؟ ما اريد مالتي، اذا انت اخذت المصاص وما اعطيتني تجيبه عمي. Run. السلام عليكم. سلام حبيبي. شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ على راسي. حبيبي، بلا زحمه، انا هنا جيت يم بيت صاحبي وتيهت. ومنين اروح على باب الشرجي؟ Really, nigga? تستفل انت. ها؟ تستفل. وانت في هذا كرس حب. شنو اريد اروح باب الشرجي منين؟ تستفل علي. مو قصدي والله، مو قصدي، بس دليني على باب لا الشرجي. شنو قصدك؟ مو قصدي، بس دليني على باب الشرجي. ليش تستفل اخي؟ انا وين متفل؟ انا اطلع وين اذب بالقشر؟ اذبه بالقاع يعني؟ ايه. تقبله؟ ذبه بالقاع. لا، اذبه بالحاويه. ايش بيك انت؟ شو تتضرب؟ ايش بيك؟ غصبا عليك. وعد وين اذب بالقشر؟ تقبل بالقاع. ازبل الوسخ؟ بالقاع. تقبل ازبل العراق؟ اي، على زبله. لا، اذبه بالحاويه. شلون؟ بالحاويه. السلام عليكم. السلام حبيبي. شلونك حبيبي؟ بلا زحمه، منين اطلع لباب الشرجي؟ من هون يعني اكو سيارات؟ يطلع اشارة العام. إيه؟ وبعدين تطلع اكو سيارات من على عندنا؟ ساحة عدن. ايه؟ ايش تكذب عليه؟ وانا ادعي عليك. ايش تكذب مو عليه؟ قصدي والله، اسف، بس منين قل لي منين اطلع؟ من هنا تطلع اشارة العام. اي وين اروح؟ ساعة ساعة. هم؟ ايش تسوي؟ ايش تسوي؟ شنو؟ مو قصدي، اقول لك منين اطلع؟ ايش تسوي؟ تدفع بيتي. إيه، دفع، ايش تسوي؟ شنو؟ ايش بيك بابا؟ انت من مضوجك؟ لا تذب عليه، لا انت تذب. من مضوجك؟ شلون؟ انت ليه تضايج؟ تذب عليه شور. شو رأيك؟ شو يعني وين ذبح بالقاع؟ لا ذب بالقاع. لا ذبح بالحاوية. ذب عليه شلون؟ لا التحاوية. لا تحاوية. لا التحاوية عليك. لا يلا لك منين، يلا يلا. السلام عليكم. السلام عليكم. من اطلع للشارع؟ من هنا؟ شلون الحجي؟ شلون الحجي؟ منين يطلع الشارع؟ هذا يقول لك غير منين يطلع؟ ما ادري انا، هذا يقول لك. السلام عليكم. السلام حبيبي. شلونك حبيبي؟ عيوني تفضل. زعم ما عندك شرب؟ لا حبيبي، ما عندي شرب. من قال لك ان شرب؟ مو هنا، هذا الرجال قال لي هنا محل ما شرب. من هذا قال لك؟ واحد رجال هناك على الشارع. لا حبيبي، غلطان، ما عندي شرب. عمي انت مبين عليك اصلا تشرب عرق وتضرب احترم مخدرات. نفسك، احترم نفسك. مبين من بابا وجهك. شنو دا تحكي؟ انا لو ما مبين كان ما جيت. بابا امشي اطلع برا، شنو الحكي؟ ترى هنا على باب الله، وهنا ناس عندهم ولا كان موظفين. وياك شباب بيناتنا ماكو. بابا موظفات هنا عيب. شنو شوي شوي موظفات؟ صوتك نصي، عيب. اطلع برا، تفضل برا، احنا ما عندنا السوالف. تريد عبر الشارع لكم. والله العظيم بس اطلع منها. بس خلفه، بس خلفه واطلع. والله العظيم لو ما مبين عليك انت تشرب عرق ومخدرات كان ما جيت. امشي اطلع برا، امشي اطلع برا، انت ما في ذاك الحكي، امشي اطلع برا.